والله الا غيدوز هادشي والله. ماشي ديال الناس. دوز من دوز. غيدوز هادشي راه دوز ما ندوز. اليوم كتعرف بان الوضع الحالي ديال المغاربة اليوم انهم ماشي على ما يرام. ما عندكش جواب؟ ما عنديش جواب. صافي هذا والله ما عندي. صافي. الله يرضى عليك. قبل ما تسلم هذا الراي ديالك في خطاب الملكي. والله الا غيدوز هادشي والله. ماشي ديال الناس. دوز من دوز. غيدوز هادشي راه دوز ما ندوز. من يعمل مثقال ذرة، ها؟ من يعمل مثقال ذرة خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. شكرا. السيد النائب هذا اللي مورايا شفنا قدم الاستقالة ديالو قبل اسبوع من الافتتاح ديال الدورة التشريعية. بزاف ديال الناس قالوا بانها بغى يدير بها ال buzz، شفنا عاوتاني تراجع عليها وجا البرلمان. غنسولوه كيفاش القضية ديال الاستقالة تراجع عليها، كيفاش بعدا درتي هذه الاستقالة هذه حسب المطالب الشعبية؟ واش هي زعما كما كيقولوا في مواقع التواصل الاجتماعي كاين واحد القسم كيقول لك لا هذه شعبويه وركب على الموجه، وكاين واحد الفئة اخرى قال لك علاش تراجع الاستقالة؟ كل واحد عنده القراءة ديالو. نعم. تراجعت على الاستقالة لأن الظرفية غير ملائمة، أنا خديتها بهذاك، ولكن هذه الظرفية هذه جات صاحب الجلالة غادي يلقي الخطاب ديالو خصني نحضر. يعني واش يمكن تنفع الاستقالة من بعد هادشي الا ما صدقوش؟ حنا دابا في الرقابة كبرلمانيين كحزب الأصالة والمعاصرة غادي نمشيو في الرقابة وغادي نمشيو في العمل ديالنا التشريعي كما العادة.